خبز لل diet، صفر سكر، صفر جلوتين، وصحي 100%. عندي هون كاسة وحدة من العدس الأحمر المجروش، أنا ناقعها قبل بنهار، وهلا بدي صفي المي عنها وأغسلها وجه واحد وحطها بالخلاط. وبنفس الكاسة اللي عيرت فيها العدس الأحمر بدي أحط نصها مي، وملعقتين كبار زيت زيتون، وملح اختياري، ربع ملعقة صغيرة من الكمون. فينكم تضيفوا زعتر أخضر أو أي عشبة أنتم بتحبوا تنكهوا فيها هذا الخليط. وبالإضافة لملعقة صغيرة من ال baking powder، هذا المكون اختياري، فينك تضيف فينك لا، بس بيعطيه نفشة صغيرة. وهيك صار الخليط جاهز معنا. أنا رجعت رخيت القوام شوي لحتى صار بهي السماكة، يعني أنتوا حطوا كاسة كاملة من المي. إذا بتحبوا ننزل لكم وصفات تانية لل diet اكتبوا لي بالتعليقات. كتير كتير طعمه طيب.